بما أنني اكتشفت أنني هاد المدة كاملة ضيعت معكم الحجرة، وانتم بروتيين وشمايت ونفسكم باردة وولاد القحاب وما كتسواوش وما كديروا لا تقلوه لا ثورة ولا فتح اسلامي ولا حتى حاجة. ولهذا احملكم كامل المسؤولية في فشل الفتوحات الاسلامية ال version 3، ولذلك ارتأيت انني بوحدي ساقوم بالفتح ضدكم ايتها الشعوب النائمة في غياهب التاريخ. ولذلك راني كنوجد لكم العدة، السيركويات غيتلاقاو، شي ولد القحبه يمشي لماكدونالد ديال الدجاج ياكل منه، ولا يشرب هذيك كوكا، ولا يبقى يساند هذوك المشروبات اللي كتساند اسرائيل ولا الميريكان ولا كتساند الغرب بصفة عامة، à part القهوة كحلة العربية. الا خاصكم تسالكوا والصفوف والتمر ديال البلاد ديال العراق ولا ديال الجزائر ولا شي حاجة من غير هادشي، غنقنبل مو الحزق كامل. circuit 1، circuit 2، circuit 3. القنبلة العنقوديه RG 18 عندها اربعة العناصر. العنصر الاول résistance ديال المصلوح، العنصر الثاني résistance ديال ماكينة الصابون، لحقاش هادي فيها السخونيه وهادي كدور بزاف، ملي كتلاقي السخونيه مع الدورة بزاف كتعطيك الحرارة. circuit 3 ديال الضو ديال الطوموبيل ديال الفاركود، باش هادي كدور، هادي كتسخن وهادي كتشعل. كنزيدو عليهم مادة السرية الغريبة المصنوعة من مواد كيماوية وجاية من تايلاند، الماكينة ديال العبار. هادي 30 ثانية كتقنبل، هادي باش كنريكلو ليها الشغل. وبالتالي كنركبوا هاد الخيط في المادة الكيماوية الغريبة وبلا فازلين كيمشي كيجري. السلام عليكم. اش كيبقى؟ كيبقى نزدي هادي مع هادي، والبلاصه اللي غنطردك ما غنقولهاش لكم دابا، غنخليكم مع المفاجاة غدا ان شاء الله. غدا غتسمعوا ديك برادم اخرى مشتت في السماء، واللي دار فيكم راسو ولاد القحاب غيتسطى. ولكن انا غنبين لكم انني كنقول الصراحة، وهادو ولاد القحاب ديال الميريكان هما كيقلبوا، لا مشاو راه غنتيري في الزمن بوشي ميريكاني في السماء، نخلي لمو كيلوطو في الطيارة. الله ينعن الزمن تاع بوكم حتى نتوما. يلا الله يعاون، تقودوا. الكاميرا كطاب télécommande. سير ولد قحبه نعس، سير حيد من تما.